السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت نشارك معاكم صابلي. هانتوما كي كيجي معنا جد رائع وراقي، لا في الشكل ولا في المذاق، بعجينه سهله. نتمنى الصابلي اليوم يعجبكم وتجربوه وتردوا عليا الخبر. ندوزو المقادير وطريقة التحضير. هانتوما البنات الصابلي ديالنا ديال هذا النهار ان شاء الله غنحتاجو فيه زبده مارغرين 125 غرام، كاس عنبه سكر كلاصي، كاس عنبه زيت، بيضه كامله غنحتاجو فيها، نكهه ديال الناطا غنحتاجو معلقه صغيره، و500 غرام ديال الدقيق. انا كنقولها ونعاودها على حساب الدقيق والنوعيه ديالو اللي عندكم، واش كيشرب ولا ما كيشربش، يعني عينكم ميزانكم. يعني غنبداو نخدموا المارغرين ديالنا، تكون عندنا بحراره المطبخ. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا راها لينه، يعني دغيا غتخدم معنا. نزيدو عليها نخدموها بسكر كلاصي. هاد الصابلي انا دابا اللي غنعطيكم ناجح 100%، كنديرو ديما، يعني معتمد عندي حتى هو. يعني كنعطيكم الوصفات اللي كينجحوا معايا من اول تجربه، يعني ما غاديش ديريه وتندمي عليه. لما كيف ما كتشوفوا معايا غنخدم سكر كلاصي ديالي والزبده مزيان. هانتوما البنات درنا كاس ديال سكر كلاصي، نديرو كاس ديال الزيت، نخدمو العناصر مزيان، عاد نزيدو لها البيضه. يعني صابلي متناول الجميع، بمقادير سهله وبسيطه، يعني ما غاديش توحلوا فيه. نتوما كما كتشوفوا معايا نخدموا مزيان الزبده دابا ديالنا. هانتوما خدمت الزبده ديالي مزيان، نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، يعني ضروري تخدمي الزبده، حيتاش ملي غنديروا الدقيق ديالنا ما غاديش نخدموا بهذه الطريقه، يعني غنجمعوا الصابلي ديالنا غير بالصبعان ديالنا. هانتوما دابا غنديروا نروح النكهه ديال الناطا. نتوما كما كتشوفوا معايا ملعقه، هاد النكهه ديال الناطا كتجي في المذاق في الصابلي، يا سلام كتجي فنه.
دابا نخدموا الطحين ديالنا. نزيدو غير بشويه بشويه. اللي بغى كميه كثيره يدوبل المقادير، 2 كيسان ديال سكر كلاصي، 2 كيسان ديال الزيت، يعني اللي بغى كميه كثيره يدوبل المقادير. غير واحد بيضه وحده يدير 2. هانتوما ما نكملوش الكميه ديال الطحين كلها في مره واحده، غتقصح معنا وغنوحلو فيها. اللهم غير بالقياس، غير بشويه وجمعي بشويه وجمعي حتى تشوفيها. هو هذا القياس ديالها كي خصها تكون في يديك، ماشي قاصحه وماشي رطبه. ومن الاحسن الطحين يكون نوعيه جيده باش الحلويات ديالنا تصدق معانا. هانتوما البنات من بعد ما جمعنا العجينه ديالنا قلت لكم ما كتدلكش، صافي غير دخلي فيها الطحين ديالها. هانتوما كي كتجي معنا غنحاول نجمعها نديرها في كيس بلاستيكي ونديرها في الثلاجه ديالنا ترتاح معنا في الثلاجه. ناخذ كيس بلاستيكي البنات، العجينه ديالنا وجدات معنا، نديروها في الميكا. ما نخدموش بها مباشره باش الزبده ديالنا اللي خدمناها بها والزيت تشد راسها. هانتوما البنات انا رجعت معكم من بعد ما درت الصابلي ديالي ودرتو في الثلاجه. هانتوما باش تعرفوا العجينه ديال الصابلي ناجحه معكم، كتقسم ما كتمددش، يعني الا تمددات عرفوا بلا الصابلي ديالكم من العجينه ديالو ما صادقش معكم. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. دابا نجمع العجينه ديالي بحال هكا ونبدا نخدمها معكم. خدينا النص الاول ديال العجينه ديالنا الصابلي، فرشنا لها بلاستيكه من التحت بلاستيكه من الفوق بحال هذا الشكل، وكنحاولوا نبسطوه بالمدلك. نتوما كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا. العجينه ديالنا مع الثلاجه شاده راسها. النصف الثاني رديته للثلاجه مع الحال سخونه الماء، يعني لا خليتها على برا غطرخى ليا بحال شي ما درتو. هانتوما كما كتشوفوا معايا عوض ما نطرقوها بالطحين والصابلي ديالنا يشرب لنا الطحين، اللهم كنديروا هاد الطريقه ديال البلاستيك
يعني الصابلي ديالنا كيجي زوين. يعني الا كنتو غادي ديروا الدوبلو رققوا، كنتو غادي ما غادوبلوش خليوها شويه شاده راسها. يعني عينكم ميزانكم شنو بغيتو ديروا نتوما. كنحاول نوريكم بلي ديطاي باش ما تفوتكم حتى شي لقطه معايا. نتوما كيف ما كتشوفوا معايا ملي كنطرقها نشوفوا واش هذا هو السمك اللي بغينا. هانتوما مبارك هاد السمك اللي بغيت، حيت غادي ندوبلها، نخليها غير هكا كافيني هذا. يعني الا بغيتو نتوما ديروا غير وحده خليوه شويه غليظ شويه صاين. نحاول نضرب الجنيبات باش ما يجينيش جهه غليظه وجهه رقيقه. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا نجبد المرشم ديالي. غناخد انا هاد جوج اشكال ديال الطابع، بغيت ندير هاد جوج ديكورات غادي نديروهم في الطحين ونسوس الطابع ديالي من الطحين طبيعه الحال. هانتوما نجي هنا وندير الرشمه الثانيه. هانتوما كما كتشوفوا معايا هانتوما ها الرشمه الاولى ديالنا هي الخميسه. غنخدموا بهذه الطريقه وغادي نكونوا فرشنا اللاطه ديالنا بورق الطهي، والديكور اللي خدمناه نديروه في اللاطه ديالنا. نحاول نهز معكم هذه. هانتوما شفتوها كي جات معنا. حاولوا نهزوها غير بشويه. هانتوما غنكمل انا بنفس الطريقه ونرجع معكم. هانتوما البنات الصابلي ديالنا من بعد ما كيطيب ها هو وجد معنا. هانتوما كما كتشوفوا هذا الشكل ديال الفراشه، شريت له هذا ديالو باش نصايبوا عليه الشكلاط، وهذا ديال الخميسه باش نخدموا الخميسه ديالنا حتى هي بالشكلاط. هانتوما شفتوا الشكل ديالو كي كيجي معنا في الاخير، كيجي الشكل ديالو رائع والمذاق ولا اروع، حيت فيه ديك النكهه ديال الناطه كتعطي واحد البنه فنه، يعني بنه فنه ما حد هو كيطيب معاك في الفران وريحته كتعطي كتشهيك. دوزو الطريقه ديال الخدمه ديال الشكلاط.
هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا خديت كاسرونه ودرت فيها الماء، وكاسرونه من فوق منها درت فيها الشكلاط ونقيطه ديال الزيت، يعني ما كثرتش الزيت باش يعطيني ديك لابريونس الشكلاط ديالنا باش نديرو في هاد القوالب ديالهم. كيف ما كتشوفوا معايا باش نديرو في هاد القوالب. ها هو الشكلاط ديالنا يذوب معنا ونخدمو معكم. نتوما البنات من بعد ما داب معنا الشكلاط ديالنا مع شويه ديال الزيت، غناخدو غير القياس، يعني ما غاديش نكثرو، القياس اللي يجينا في المول. كما كتشوفوا معايا غادي نخدموا الشكلاط ديالنا بهذه الطريقه. نملؤوا الفراغات بحال هكا، حاولوا نملؤوا الفراغات، ما تخليوش الفراغات خاويه، بانت لك شي بلاصه خاويه عمروها. هانتوما هذا الشكل ديال الفراشه، دابا غندير الشكل ديال الخميسه. راه كيجي المنظر رائع. هانتوما كي كيجي معنا الشكل ديالنا بحال هكا، غنكمل انا بنفس الطريقه ونرجع معكم. نديروهم في الثلاجه يشدوا راسهم ونرجع معكم. دابا غندوزو البنات لديك التعليكه اللي كنخدموها مع الصابلي، وكتجينا في الصابلي معلكه كتجي زوينه. غنحتاجو فيها الجليكوز 2 معالق. انا غادي نحاول نضوبل نفزقو المعلقه ديالنا بالماء. ندير المعلقه الاولى، نحاول نفزقو بالماء. هادو هما 2 معالق جليكوز. الجليكوز راه معروف كيلصق كيتعلق. غنديرو معلقه ناباج. هانتوما البنات خدمنا الجليكوز مع الناباج. دابا غنجعلو عليهم بوطه في حمام مريم ونخليوه يطلق معنا ونبداو نلصقو الصابلي ديالنا. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا درت الناباج والجليكوز فوق النار. نسيت ما نقول لكم زيدوا واحد شويه ديال الروح ديال الناطه، كيعطيها نكهه زوينه. خلطوا هاد الخليط ديالنا مزيان يطلق لينا مع البوطه، وكيبقى ديك الساعه واجد لينا اننا باش نلصقوا الصابلي ديالنا.
انا ننسى جميع العناصر. هانتوما البنات، ها هو الشكلاط ديالي اللي خدمت في لي مول ديالهم على حساب الصابلي. هانتوما الفراشه كي كتجي معنا، وهانتوما الخميسه حتى هي كي كتجي معنا. دابا غادي نبداو نلصقوهم غير بشويه بداك الخليط ديالنا ديال الجليكوز والناباج. نحتاجو هذيك الخميسه ديالنا نهزوها وندهنو الخميسه ديالنا بحال هكا كيف ما كتشوفوا معايا. هانتوما البنات الشكل الصابلي ديالنا هو كيجي معنا رائع. ندوز للفراشه حتى هي، هانتوما يعني كيجي معنا واحد المنظر زوين. كتبدلو شي شويه، وهاد الصابلي انا معتمد عندي كما قلت لكم حيت كيصدق ما توحليش معاه. نتوما درت شكلاط ابيض وشكلاط كحل باش نبدل شي شويه اللوغو وتبدل حتى الديكور. غنكمل البنات انا التلصاق هذا الشيء ونوريكم الشكل النهائي. نكمل التلصاق ديال الصابلي ديالي ونوريكم الشكل النهائي ديالنا ان شاء الله. هانتوما البنات الصابلي ديالنا لصقت فيه شي حاجه وقلت نوريكم الديكور ديالو كي كيجي، لا الخميسه ولا الفراشه ملونين بجوج، الشكلاط ابيض والشكلاط اسود. نكمل انا التلصاق ونكمل انا هذا الشيء. المهم نتلاقاو في فيديو اخر البنات. تبارك الله عليكم. نتمنى الفيديو اليوم ينال اعجابكم وبالصحه والراحه. الى فرصه مقبله ان شاء الله.